كنا كنهضروا على ال serveur الجديد، كنا كنهضروا على ال serveur الجديد الدراري. خلي les zones دابا، نسوي les zones، نهضروا معنا على ال serveur الجديد الدراري ونشرحوا لكم ال serveur الجديد كيفاش كن imaginer وه. Donc ال serveur الجديد الدراري، باغي نديرو جوج مدن، باغي نديرو لوس سانتوس ونيويورك، سانتوس ونيويورك. وهاد لوس سانتوس غيكون عندها رئيس ونيويورك غيكون عندها رئيس، وغيكونوا انتخابات كل نهار واحد في الشهر، ويكون وزير الماليه، وزير الاقتصاد، وزير الداخلية هو اللي قاضي en même temps، فهمت؟ وزير العدل plutôt، وزير الداخلية هو اللي مكلف بالبوليس، ويكون العسكر، يكون العسكر ديال هذه المدينة وعسكر ديال المدينه، وغيكون قنطرة بيناتهم وتكون الديوانه. وكل الناس ساكنين في واحد المدينة عندهم الاقامة ديالهم، ال passeport ديالهم. لكن الا مشيتي للمدينة الاخرى خاصك تاخذ carte séjour، ولا درتي مشاكل في هذه المدينة كيحيدوا ال carte séjour، كي refouler وك. ولكن شنو اللي غيخلي بنادم يسافر مدينة من مدينه؟ هما الاثمنه. هذه المدينة هذه غيكونوا فيها واحد الاثمنه ديال واحد المواد رخاص، ولكن حوايج اخرين غاليين، وكذلك العكس. جمال بي. المهم هذا ال système الداري هو اللي غادي نطبقه ان شاء الله. Mais اللي زوينة فيه هو ان انتخابات كل نهار واحد في الشهر. لا، ما غنرفش بالياس الدراري، non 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 non. كمل لكم القصه. Donc الدراري ملي غادي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Donc الدراري ملي شي واحد غيدير وعليكم السلام. وعليكم السلام. Donc ملي غيدير شي واحد شي مشكل في هذه المدينة كتحيد carte séjour، كيت refouler للمدينة الاخرى، ولكن غتكون الديوانه في القنطره. Donc بنادم غيولي يدير contrebande، يولي يمشي لهذه المدينة ويشري السلعة ويدوزها بالباطوات ويبيعها السلعة الاخرى، وتكون of course hélicoptère كدور، واحد ال RP زوين. Mais مرة والرئيس كنا نهار واحد في الشهر كنعاودو ننتخبوا عليه الرئيس على حسب الاثمنه، حيت الاثمنه. شفت الياس الدراري، شفت الياس، سير شوفوا نتايا، انا شفتو. يلا طلقتها، يلا طلقتو الدراري. Donc لا، ماشي 500، غادي نمشيو في البداية على 200 player، من بعد نقدروا نطلعوا 300، ولكن في البداية غادي نمشيو على 200، نقسموا 100 هنا و100 هنا. من البداية ملي كدوز ال whitelist، يا تعطيك اقامه ديال هذه المدينة يا كتعطيك اقامه ديال هذه المدينه، وحده فيهم. هذا هو الهدف. Après الرئيس الى غلى الاثمنه بزاف يقدروا يجريو عليه ويجيو رئيس اخر، والرئيس كيتنتخب عليه كل نهار واحد في الشهر. حاجة اخرى عاوتاني هو وزير الاقتصاد. وزير الاقتصاد كيدور يجمع الضريبة من عند كاع الحوانت. اي واحد بغى يشري اي حانوت يشريه، جمع فلوس سير شري حانوت. ما كاينينش les bots في المدينه، there is no bot. كاين الحوانت، كاين بنادم، ما مشيتي كتشري من عند بنادم. دراري، اش بان لكم في هذا ال système ديال المدينة هذا اللي بغيت ندير؟ اش بان لكم في هذا الشيء ديال ناضي. او والرئيس مع الرئيس راه مضادين، attention، راه مرة مرة العسكر ديال هادو غيتحاربوا مع العسكر ديال هادو، فهمت؟ وغيكون التجنيد اجباري ديال المدينة والتجنيد الاجباري ديال المدينة والروينه. Of course اللي غيربح الحرب راه يقدروا ياخذوا الاموال ديال الاخرين. الرئيس ملي كيجيب الاموال من الضرائب اللي كيفرض على الحوانت وعلى داكشي اللي كيتباع عنده. الطوموبيلات اللي كيتباع عندهم ماشي هما الطوموبيلات اللي كيتباعوا هنا. عند après السلاحات ملي كيشريهم، of course كيشريهم من عند اللبن بالفلوس ديالهم. شريو الطنق، شريو طيارات، شريو هليكوبترات، فهمت؟ Donc ديابلو عندك الايكو بزاف. Sorry. يعني شي حاجة كبر من هادشي اللي فيه حنا دابا، ياك؟ Les gangs ما غيكونوش بزاف. Les gangs غيكونوا اربعة في المدينة واربعة في المدينه، صافي. ثمانيه. هاد الربعه هادو شادهم كارتيل وهاد الربعه هادو شادهم كارتيل من البدايه. و les braquages نحو كيفاش غيكون؟ دير braquage فين ما بغيتي، فهمتي؟ هاد ال système ديال ال braquage جديد غنديروه. ال système ديال ال braquage جديد غادي نديرو فيه. مستريمي نحول. يا مستريمي. واحد ال système ديال ال braquage اللي غنديرو زوين، ما عرفتش غيعجب بنادم ولا لا. En fait ماشي بحال دابا، غيولي عندك tablette، وال tablette فيها كاع ال braquage ات كلهم. انت كتختار. كتختار ال braquage اللي بغيتي، كيبان لك ال braquage واش cooldown ولا ماشي cooldown من الطابليت. ما يبقاش ال système دي déclarer cooldown، غيولي يبان لك ال braquage واش cooldown ولا ماشي cooldown، على حسب البوليس اللي كاينين، على حسب واش درتي ولا ما درتيش already. تقدر دير معاك اللي بغيتي. ما يبقاش only ال gang اللي كيضرب braquage، يولي اي واحد يقدر يضرب braquage كما كان. ولكن شوف. ويقدر شي واحد اللي يكون، انا حو صحيح قاطع، يقدر شي واحد يكون من الولاية ديال نيويورك ويمشي يضرب braquage في لاس فيغاس ويرجع. ولكن الا حصلتي تما غيطرى لك ال déportation، غيديوك تما وغيمنعوك، يحيدوك الاقامه، فهمتي الفرق؟ وما وما yeah فهمتك. وما يقدرش بنادم زعما على اساس يدخل حارق ويرجع، ولا يدخل هربان يضرب braquage ويرجع. Yes، تقدر دير. Plan plan. Risqué. Plan. Risqué براسك، كت risquer ديك الساعه. حيت باش تمشي من مدينة لمدينه، يا اما تمشي من القنطرة من الديوانه عندك الاقامه، يا اما كتمشي حارق من الباطوات ولا طياره، فهمتي؟ غيكونوا الباطوات كيحرقوك. Nice، اللهم يسر. Donc بحال هاد التواشا هادو جداد، غنشوفوا واش غادي يعطيو، حيت هاد ال RP حاليا اللي كاين دابا صافي جبنا الدوره. هاد الطابليت باش هاد الطابليت باش زوينة ديال البراكاجات، هاد الطابليت باش زوينه. دابا انا داخل عندي طابليت، كندخل الطابليت كنختار، كاين تقريبا شي 30 braquage، وهذوك 30 braquage فين ما كتبغي تختار braquage ديرو، تعطاك les items اللي مكتوب، les items اللي خاصين في ال braquage. يا اما عندك les items good، الا ما كانوش عندك كتقدر تشريهم من black market. Donc انا عندي فلوس نقدر نضرب braquage. Donc هذاك ال système ديال ال XP غيكون صالح، ولكن ماشي only في البراكاجات. 200 player قليله؟ لا، ما قليلاش الدراري. البديه هذيك غير البديه. فهمتي؟ 200 player نقية احسن من 600 موسخه. 200 player غنديروها نقيه، ومن بعد بشوية بشويه، فهمت؟ Already كان بيكيو 150 140. الدراري اللي كانوا في ال server القديم غيوليو في ال server الجديد. Of course، yeah، of course. غير les gangs اللي غيتنقصوا صراحة للدراري واش. Yeah، les gangs غيتنقصوا، غيبقاو 8، غيبقاو 8 الدراري هما اللي غيبقاو. 4 في كل ولايه. الكريبتو باغي ندير système شوية في شكل، باغي ندير كريبتو ديال هاد المدينة وكريبتو ديال هاد المدينه، وعندهم وحده بحال الدولار والاورو، فهمت؟ جوج تاع العملات. جوج ديال العملات، الدولار والاورو، غنشوف. صافي bro، انا ياك لقيتك. غيكونوا حوايج اخرين، ما بغيتش نسبويليهم دابا، ما يكونوش les zones. وراك قلتي طلع حول برك اصح برك، عاودتي بزاف على ال server جديد، خلي ال suspense. غيتعاود كلشي من الاول ولا؟ غيتعاود كلشي من الاول، غيتعاود كلشي من الاول. يشرح للدراري. غيتعاود كلشي من الاول. غيتعاود كلشي من الاول، حيت خاص ولا بد نعاودو كلشي من الاول. It's time انا نعاودو كلشي. دابا السؤال المطروح على حال هو تيقول لك امتى هذا الشيء هذا؟ ملي يكمل، ما نعطيش، ما كاينش date. ملي يكمل. باغيش ندير pression على راسي وما باغيش ندير pression على ال city، باغي نديرو نخدمو على خاطرنا. GTA 6، شنو هذا؟ سؤال ولا حلمه؟ شحال غيكون من واحد في الكانغ؟ 10. ال host واش يقد على les mises à jour جديده؟ Yeah، ال host يقد على les mises à jour جديده. راه كنحلوا المشاكل ديال ال sécurité ديال DDoS، كنحلوا في دوك المشاكل. What about to bring new people in the نحاول server نقدر please؟ نسولك. Yeah، سول brother. دابا هاد ال server اللي غيجي ان شاء الله جديد غيكفينا حنا ولا خاصنا نابجريديو شي حاجة في ال PC زعما ولا؟ لا، يكفيكم عادي عادي، ما تحس بتغيير. الا كان عندك PC كيلعبك دابا غيلعبك في server جديد. انت دير stockage وصافي، اللي عنده 2 جيجا خاويه، فهمتيني، كيبقى يلعب بحال هكا في stockage، خصو يزيد stockage ديالو. خويا حنا واش ما بغينا les عنديش علم fights. في هادشي ديال ال PC اخويا، داكشي علاش. راه les fights ماشي les fights، les fights غيكونوا of course، ولكن ماشي بهاد الطريقة اللي كاينه دابا، حتى الطريقة اللي كاينه دابا كتحقد بنادم وكتعيف من ال RP كاع. RP راه ماشي هو les fights اخويا. انت تفرجتي في ال RP واكتشفتي ال RP ب les fights، mais ال RP راه ماشي هو les fights. هذاك ال RP ديال les fights راه حاشاك راه كينيك ال RP. بنادم راه صافي طلع ليه في كرو هذاك ال RP ديال les fights، فهمت؟ Donc non، والله غيكونوا les fights ولكن غيكونوا بقيمتهم، ماشي دابا دخلناك بالله. هاد les zones هادو اللي كنديرو دابا واش ما طلعوش في راسك؟ قول لي، ما طلعوش في راسك؟ ما بقاوش كيتعاودوا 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 كيتعاودوا؟ لا. ايوا صافي، ما تبقاش تفرج فينا. اش غنقول لك؟ اما انا هاد les zones هادو ما بقيتش باغيهم، كانوا اللي صايبتهم وانا ما بقيتش باغيهم، صافي طلعوا لي في كري ناكوني في صحتي.